انا كنت النهارده في مكتبه اسكندريه يا محمد، والله ما في بنت قابلتني غير لما تسالني عن الحاله الاجتماعيه بتاعتك. فاحنا بس عايزين نعرف، مش هنسال اكتر من كده. الحاله الاجتماعيه يعني يعني اعزب، ارمل، متزوج، مطلق. بعدين اقول يعني الخانه الحاله الاجتماعيه فاضيه، فيها مشاكل كتير. خلاص فهمنا، نقفز على الموضوع بس فهمنا. ايوه لما بيجي لك قلوب على السوشيال ميديا بتاعتك بترد بايه؟ كتير والله. ايوه بتكتب، بترد بقلب ولا ما بتردش خالص؟ لا اكيد ساعات برد وساعات لا. بس بصراحه يعني كم الاعجاب اللي بشوفه من الناس دي حاجه يعني بسطاني. فاهمه.